سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله راكم بخير حبيباتي. الا كنتو في الصباح نقول لكم صباح النور، ولا كنتو في العشية نقول لكم مساء النور. ان شاء الله دائما عندنا الورد تاعنا ما ننساوهش، والتسبيح تاعنا مورا كل صلاة، والتحصين واذكار الصباح والمساء. صباح النور، ان شاء الله راكم كامل بخير حبيباتي. جمعه مباركة علينا وعليكم يا رب، وربي يتقبل منا اجمعين ان شاء الله. انا هنا شوفوا اني قلت ندير شوية تاع رفيس، كما نقولوا ولادي يحبوه، دومونديوه لي اليوم، وثاني ان شاء الله نخرج منه الصدقة ان شاء الله تكون مقبولة. انا هنا شوفوا كيف راني نطيب فيه، parce que قلت لكم الطاجين نسيت كامل البارح باللي الطاجين راح لي. شوفوا كيف راني نطيب فيه، كنت تشوفني ماما كيما هكا نطيب فيه تعجب بيا، parce que الطاجين شتو كسرولي، parce que الطاجين شتو كسرولي ادريس من قبل، على ذاك نسيت كامل البارح بلي ما عنديش طاجين. normalement نشري، انا نسيت كامل بلي ما عنديش، normalement نجيب الطاجين قبل. المهم انا ندير باني بهذا وصاي. كنت درتو لهم مع الصباح، ما شربوش قهوة، اكلاوه مع اللبن، ومن بعد لهنا اللي كلاو كامل. حكمت هنا انا درت طبسيل جارتي، واللي خرجتو برا للحوانيت، واللي خبيتو هنايا في الطاجين. هنا صباح بكري قلت لكم تاع نهار الجمعة، و parce que كنت رايحة نوجد في البيت تاع الدجاج. هنا بعد اللي روحت هما ما كانوش حابين يروح خويا والمسيو، قالوا لي حنا نقو ومن بعد روحي انتي شوفي، mais انا ما نبغيش حاجة ما نشوفهاش بعيني، parce que نعرف نقراهم هما كيف يديروا يسلكوا صاي. لهنا هذه كانوا مستغلينها غير ولاد عمومي، كما نقولوا هذه ملي تبنات ما كاش اللي سكن فيها، احنا سكنتنا في المدينة، وهذه هنا كانت فارغة كشغل قاعدة ferme خاوية، مستغلينها غير ولاد عمومي. ايا لهنا درت لهم ال courage، نقاو هما زوج وجاو عاونوني ثاني، واحد الدراري صغار، ربي يحفظهم. المهم كريتهم وعاونونا كما تعرفوا، وقلت لهم تهلاو وانا ثاني نتهلا فيكم من بعد. لهنا قلت له انا شريت ال chalumeau، قلت له لازم بال chalumeau، الحمد لله نفعني حتى خلاص ال chalumeau. حرق لهنا كامل الحيوط، parce que كانوا دايرين فيه من قبل هما ثاني وقيل الله اعلم الدجاج، داروا فيه الماعز، كان اللي داروا فيه حتى البقري لهنا. الناس كامل كما نقولوا هذا راهم يخدموا على مولاهم، ما شدوهمش كامل عليهم. وجات دالتي انا التالية ان شاء الله راح تشوفوا التغيرات اللي راح نديرهم فيها من الداخل ومن برا. ان شاء الله ربي برك يوفقني. خويا مسكين، راه في خاطرو، قال لي كون نقدر نسكم غير chambre هنا باه يولي يخدم على روحو ويدير كيما نقولوا هكا مشاريع. ان شاء الله ربي يقدرني وانا نخدمها له. عاونوني خواتاتي غير بالدعم والتحفيز في القناة، وان شاء الله انا ربي يقدرني ونوقف مع خويا ونخدمها له. هذا هو اللي قلت لكم، مسكين كان مريض ودعيت له باه برا. الحمد لله، راه الحمد لله دوك المشروع هذا راح نديرو، وان شاء الله ندخلو معايا، كما نقولوا باه نوقفوا على رجليه ويخدم على روحو، ما فيها والو، نتعاون. هذا المشروع تاعي، ولكن والله ما نحافي خيي بأي حاجة، ندخلو معايا، كما نقولوا وكأنه مشروعه هو. في الحق البارح خدم حتى كما نقولوا قليل الصحة mais يخدم. ان شاء الله خواتاتي تعوا لي ربي يقدرني ونوقف معاه وقفة تاع الرجال ماشي تاع نساء، حتى وانا مراة mais عندي مبادئ تاع كما نقولوا تاع رجال، نوقف وعندي الكلمة تاع يا دوكا وتعرفوني. هنا بعد اللي حرقوا كامل، عاونتهم انا حرقوا كامل. لهنا هذا راه لابس اللبسه تاع الخدمة كما نقولوا، راه يخدم كما نقولوا في الميكانيك، كان يخدم وجا لهنا مسكين يعاون فيا. لهنا بعد اللي رشو كامل ونقيناها. واليوم نوري لكم الجزء اللي من بعد هذا، ان شاء الله تنتظروني في فيديو اخر، ونقول لكم نتمنى منكم غير الدعم. اللي حابة تبدا نفس المشروع نقولها تبعي قناتي فقط، راح نحط كامل المراحل على تسلسل. كنا كملنا جوية 5 هكاكينا جينا، كانت ما عنديش الخضرة في الدار، اتحمل مسيو في ال marché شرانا هكا خضرة، وجيت للدار لهنا، جيت. Ça y est تروحي عيانه، دخلت دوشت ودوشت وليداتي وحكمت غسلت لهم الحوايج، درت كلشي في الماشينه، وجيت انا جمعت في الارض، حطيت صوالحي، وقلت لبنتي رواحي، قلت لها ندير العشاء، وكيما هاك ما قدرتش نوض فوق ال potager ونخدم شغلي. مهم عشيتهم، درت شكشوكه ودرت سلاطه ودرت les frites. انا ولادي ما يبغوش الشكشوكه، كي ندير شكشوكه نديرها لينا وهما ندير لهم les frites، يبغوهم هكاك. المهم عشيتهم وكملت. انا كي راح لي الشغل الكبير اللي هو التعقيم والتحضير البيت تاع الدجاج، هذاك هو الفايدة تاعي. شغل كانت حاجة وراكبه لي على ظهري. دوكا مازال كاين واحد الصوالح ندوهم، مازال لي كيما البرميل هذاك يحكموا يديروا سباله متاح ويديروا هكا l'installation تاع الماء، ومازالهم كيما الكابل، شرينا كابل تاع électricité باه يجيبوا من عند ولد عمي، parce que ما فيهاش compteur. قلت لكم ما سكنوهاش كامل ديك السكنه. شريت لها الكابل، طاح لي 240,000، شرينا 45 متر، يخدمها لي ولد عمي ثما يركبولي، parce que نحتاجو الضوء، لازم الضوء. كما تعرفوا الدجاج كي يكون صغير لازم عنده هذاك الشهر ولا لازم ما يطفاش عليه، ومن بعد يطفى عليه، parce que هذا دجاج عرب ماشي كيما دجاج كيما نقولوا الدجاج تاع اللحم تاع électricité، لازم له من النهار الاول يبقى شاعل له حتى النهار اللي يبيعوه. مهم انايا كي يركبوا لي هكا électricité ويركبوا لي كلشي ندير لكم فيديو نصوركم. كيما اليوم عطيت لخويا باه يركب هذاك الكابل، هو ولد عمي. ومازالوا لي الشرابات، مازال لي ما شريت لهمش هذاك ال bâche تاع اللي يديروه، مازالوا لي واحد الصوالح هكا خفاف اللي نديرهم. اكيد اي مشروع تكوني جاهله شاكي راح تصرفي عليهم، بعد كي تولي في وقتها يولوا يبانوا لك صوالح راح تصرفيهم، كيما نقولوا كيما الغاز. ثاني عمر لي كيما زوج قرع، parce que ما الدار قلت لهم قلت ثم عندهم gaz de ville ودايرين لهم ال compteur تاع الماء وكل شيء، mais منين نسكنها قلت لكم ما كاش اللي ساكنها، ما فيهاش هذا ال compteur. كيما ال compteur تاع الماء دخلوه، mais الغاز مازال. المهم ان شاء الله كيما نقولوا تكون جرة تاع خير، وان شاء الله تكون خطوة تاع خير، وان شاء الله هذيك البلاصة راح كيما نقولوا نحييها، نغرس فيها، ودوك نشارك معاكم كل شيء. كما تعرفوا انا عندي القطعة تاع الزوج تاعي، يعني بانيه فيها، مازال ما كملتش، mais هذه راح ندير فيها الكتاكيت تاوعي. اللي مشي عارفه شاني نهضر تدخل les vidéos اللي من قبل تفهم. المشروع اللي درتو هذا هو تاع الدجاج. كما نقولوا المرة الاولى هذه درت دجاج عرب، كنت نسيي ونشوف، ومن بعد نعاود ندير ان شاء الله ندير السلالات وندير صوالح واحد اخرين. كل مرة نشارك معاكم شراح ندير. هذا هو عشانا حبيباتي، اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. نقول لكم لو وصلتوا هنا ديروا لي j'aime حبيباتي واشتراك، ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، السلام.